الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Toujours مع الاكامي quatre reprises، خدودها حمرين ما شاء الله. باسي toujours اكامي خويا.